يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ انا نسمة ودي قناة نستو تورتن، بنعمل مع بعض 3D كيكس. والنهاردة هنعمل 3D كيك رياضية شوية، هي عبارة عن شيكر وكاتل بيل 3D كيك، وهنتعلم مع بعض ازاي نعملهم خطوة بخطوة. طبعا اول حاجة انا جبت شيكر من عندي عشان يكون ريفرنس ليا وانا بشتغل، وبدأت قطعت الكيك دواير بحيث ان ده هيكون شكل الشيكر. هنحط الدواير فوق بعض وبينها الكريمة لحد ما نوصل للارتفاع المطلوب. طبعا انا هستعين بالشيكر اللي معايا ان انا اعرف الطول المطلوب. وبعدين هبدأ اغطيها باول طبقة من الكريمة، ودي طبقة الكرامب كوت، بنغطي بيها كل الكيك عشان لما نحط الطبقة التانية ما يكونش فيها اي فتافيت. بعدين حطيتها في التلاجة تسقع شوية، وهبتدي اعمل في الكاتل بيل. برضو عملت دواير من الكيك بس طبعا اكبر شوية وبينها الكريمة، وبعد كده هبدأ انحت فيها شكل الكاتل بيل، الشكل المدور بتاعها. وبعدين بدأت أحط في أول طبقة من الكريمة اللي هي طبقة الكرامب كوت، برضو هغطيها كلها بيها. وبعدين أنا حاسة الشكل مش مدور قوي، الجزء اللي فوق ده محتاج يقل شوية، فهبتدي أشيل منه تاني. بعد ما اغطيها كلها هدخلها برضو التلاجة تمسك شوية، واجيب الشيكر عشان احط عليه الطبقة التانية من الكريمة. ولما احس ان شكله بقى مظبوط هرجعه تاني التلاجة عشان الكريمة تمسك، وهسيبه ياخد وقته شوية. وبعدين جبت الكاتل بيل عشان احط لها الطبقة التانية من الكريمة، هغطيها برضو كلها. طبعا الغطا بتاع الشيكر احنا لسه ما عملناهوش، فانا برضو جبت دايرة من الكيك ونحتها بشكل الغطا، وحطت لها الجزء اللي هو عبارة عن البق بتاع الشيكر، وغطيتها برضو بالكريمة.
وهتدخل برضو التلاجة عشان الكريمة تمسك. دلوقتي أنا هعمل الهاندل اللي بنمسك منها الكاتل بيل. فجبت عجينة سكر لونها جراي وهحط فيها الأعواد الخشب وهسيبها تمسك على الشكل ده. بالنسبة للشيكر والكاتل بيل أنا هغطي المرة دي الكيك بعجينة الشوكولاتة. عجينة الشوكولاتة جميلة جدا وطعمها شوكولاتة في الآخر، فأنا بحبها جدا وبحب استعملها. لونتها بلون بينك، وبعدين حطيتها على الشيكر وبدأت أقطع الزيادات. وعملت طبقة برضو للغطا، غطيتها بعجينة الشوكولاتة. بعدين حطيتها مكانها وبدأت أظبط شكل الغطا. هو بيكون خارج سنة صغيرة عن مستوى الشيكر نفسه. وبعدين عملت الجزئين اللي في الجنب اللي بيكون عليهم الملي، كام ملي نملى الشيكر كام ملي، فلزقتهم في الجنب عشان اكتب عليهم الارقام. وبعدين غطيت الكيتل بيل برضو بعجينة الشوكولاتة. وبعدين بدأت ألون، أنا عايزاها يبقى لونها بينك أكتر من كده، فلونتها بلون بينك. خلى شكلها أحلى كتير ولونها أقرب من اللي أنا كنت عايزة أوصله. بعد ما لونتها أنا سبتها تنشف، ولما نشفت أنا طبعت 5 كيلو جرام، ده المفروض هيكون مكتوب على الكاتل بيل، ونستو تورتن للشيكر. مش اعلان يا جماعة، بس أنا حاسة شكلها حلو على الشيكر مش أكتر. وبعدين بدأت ألون اللي أنا طبعته بلون فضي.
وبعدين الغطا بتاع الشيكر بيبقى لونه أتقل شوية من لون الشيكر نفسه، فأنا اديت الغطا طبقة تانية من اللون البينك بحيث يكون لونه أقوى شوية. وبعدين بدأت أحط الأرقام اللي بتكون مكتوب على الشيكر، 100 ملي، 200 ملي، 300 ملي. وطبعت على الكتل بيل من الناحية التانية نستو تورتن برضه. وبعدين دلوقتي هركب لها الهاندل بتاعتها، والهاندل برضو انا اديتها طبقة من اللون الفضي بحيث ان هي تدي اللوك الميتال ان شكلها يكون حديد. وده الشكل النهائي لل 3D كيك بتاعتنا. اتمنى ان هي تكون عجبتكم. متنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتن عشان توصل لكم كل 3D كيك جديدة بنعملها، واشوفكم الكيك الجاية. باي باي.